Hello, this is Microphone Media. Please like, subscribe, and share. Thank you. سلام تقلنا هابلي دهان لكم دهان حديركم من العالم زلهم سمعتنا سلام ناخذكم يخون زي مايكروفون ميدياين مايكروفون ميديا حدش صوركم كعامة انكم عاد احنا مساحهم نالنا كل شعب المسدي نايز بيت 7 اكل كوينكم كنت تقولوا سبسكرايب زي غوركم سبسكرايب غورو لايك اند شير غيركم نجمروا بغبر نعدمكم سمعتن لايك غبروا قدمي مجماركم سمعته كي ترسعوا ولا حرام مالتي زي ناركم باركس وانا وزخون حصر زول زينات حسناركم مسينا زننا اقدست زخون ايو تعما قدست زحقوس زينا خابدوب ايرترا ولنا تايو دوبات ايرترا حاج نجر بزح يفتر ليو نسو خنا مسالكم هنا كابو خفت دوب زتنجرنا دويلهم زنقرونا حبريتات هلو بتعمي دس زبد نجارات نسمع لنا كالي بانداتات تجراي مس أبي أحمد حدش أخيبان وللنا أبي يمتأكد بنيرهم أبدي سابع أخيبان نيرو أبيلتن بزعبان تايم تزاتيهم تشرح هو زلو بب معلتو أوشتهم زلو سبعة لو نايم سمعت يقولوا من مخانو سلزين نجرم من نتهم دمسهم من نجار سلزين سمع أوشتهم قد سبع لو نايم مساعدكم ناول مساعدكم نهرس مساعدكم ناستيو نعبي أحمد ناتالو مليونات ناتقبلوا زلوون وصرهم بزي قدس وحداتهم يكون حادم يكون كلتا سبعة لو نايم حكي تسوي زخون حبريتها بب معلتو سدلنا أخيبا بستأكلكم قطري فرحوا كله تمشتري لكم تأكوز لهم سمعوا لنا عنا سلزي زي بدن بخسمر الله سلز دلوقية أوشتوهم أبيكم تأكوز لهم أبيل تنترح ما يكون أنكن لكم نخيل أجينا الدراشيكم تأكيبكم نيركم زيون كن نغرقكم نخيلنا انتهي كتزاريكم نيركم زيون كن نغرقكم نخيلنا سلزيس من كم مخانو فلتوه باندا كل شع جنزب انتهيب كايو باندا كل شع زخون نجار نحر تقيم كايو زي حلفو نجاري يلن مسعب يا حمد كسرح لعلن تحت نزب الباندا زي حفرة نتقرأ يتقم يلو حبريتان مهاب كحفروا له أي جبون أي حفروا مزلو يسدلنا له سلزي فرحوا تتنققوا تزاروا تشرحوا زلهم نسمع لنا عينه حزب تقرأ يسمع له تاريخكم تبلاش ولهم يقوم كالي عام خاوز كتير بدم بزرزرونكم سألكم زي بدم بخسمر الله سدد لهم بيك زارب الله تاعنا باندا تاتون زي حجوس إن تمازبلتي حمار لنا يلنا نخحصر لنا أين حمار لنا يلنا نمبر معراب تقرأ مالتنا أي سمعتي تعم أجد سزقون كل شيء عن تاينا ولنا نيرنا تلعلو هوبلو لبنت اللي يوم تم راح تقرأ أنت حجور يوم نولم نيرنا ما خني تاخذ خون وخذ كون وم تخل يخم حزب تلعلنا أيو حزب هويلن دحر تلعلن إحنا تطوكنا بلون نخل من نجار يلن تطوكنا بلو ما ينخلنينا مع عبل كوينم كول عنايم تلعلم كخد أيو وزين تقرأ راح أنت يكون نيمولو إثيوبياون نقارن أفريقياون نافزين برخوس زهقليو لذي تجبر جبر وعل بريتوريا تجبر النوالكم دفئت مجبر خونكم يخليو إلنا نتوم أجزاء من محدار مزلو ودب واحد مزلو أب TDF مزلو كل شيء اعتذاري من عنا هذه نسخ جبر يوم بعد توم هذا أكيبهم وسينم وزنو كندي إذا أكلت أمهم زلوا دقاقيمة تزاري ولا أزياء حزب تلعل سؤالكم كيف تقولوا الآت لنا أي دحر سلسة واحد دلار 4 ورحي تنسى يكونن حرسي دحري ورحي دحر خلط ورحي نالك نتصبوا عينة أيكون نادتات وصو دفي تقبروا أب تقرأي زلوا ما راح تطرح يكونن كل سمعكم إتهم دبلوماتات ون سمعكم يوم إتو عبي حمد ون سمعكم يوم إزي أون أماني البعلوون يللالو سؤالكم كيف كتولي كنا نسبيكم كدفقنا لكم حانتي ملو اللي بخوينا الزارة أنا قرقين حدا نقر كي قبرنا لمزون كنخرو ما ينخل الحزب زي سلازي ملو بملاس ملو قالوا على تزيت قبرة لمزون زي سرح زي تخرتي بنا سريحنا حدا نقرات غيرنا حزبي نام ربتو نايم ملاس سرحتي كمن نسرح زي أطرحت النقر تخلي خاطر بايل له أنا كما أيو نابا أيو انت أيو زرزر عيد لنا زي مزي على زازر بازيا إذا أخذ كون كلنا بحوار كوينا كنك على سينا نسخاتهم ون ما يزوي تجميركم وزن يوخم كالسي سرعات كله حق خدخرو كابقر تاوتاو نسخون نمبر زوزين يقالسي يدليو نحنا ون هراس كنسئنا لنا عب تقرأي زولا كله بوليتيكاوي يكون زي بوليتيكاوي حيلتات زا أجندازي وزر حدا أجندو خقور اللو نافزا أجندازي تزي مسينا أو كالاي أجنداتات أو قوال من قد خوينا نهيزو أجندا هنا نحدق زلنا سلازي الراس كتسؤولنا كم جيلكم كتنكساقسوا سلفتات كتقوروا أجنداتات نقدميت كتمسوا شتوتات كتلعنوا ويمرحنا ويلقصوا لنا خطولنا مسالكم يتخكليو خقبر اللوا نحنا نخولها نقبر لنا زي نخولها مسخون كنما يتلنا نخول كل صعرتات مس منقستي إثيوبيا بمرخاب بسلامة ومنقدي لولا تقراي كخبر عم تحت وررت زول حزبنا صخوص زته مزابلن زته سدتن حزبنا نمربتو خملس كل عينه صعرتات نقبر وزيك الساعه تزيتخي تزكيرو
لولاونتنا كبرتاتنا أحكيرنا خنبر أي نخلن أي كعلن إذا قوام زي عم تكراين هي كله تكراي قوام كخون بحوار كنسرح لنا كتك على صلكم كتك على سلنا بحوار بيننا إذا أجندة زي ناي حزب تكراي قصر حدا أجندة ناي جزياو محدار قصر حدا أجندة ناي حوحات قصر حدا أجندة ناي سراوي تكراي قصر حدا أجندة ناي كالوت بوليتيكا ودبات قصر حدا أجندة خون الراس مخلع يدليو كن قالسنا كنت يخون الله لولاونتنا خنا خبرس لأنه حلنا زين كابر بزخونا من قد خد يقولون لولاونتنا خنا خبرس نام الدفاع نام الصررة زخير نجرجن يقولون مرحي اندحر زنقعي لخوينو كبرابر مرحي كزخونة من قدين يشتي وتصلت خوين نفتا من قدو خملاس نمرحي كتعنا قدو زخولو تحت مرحي زلو سبات كرخوكم تلو ملوختكم بسرعات كقبلو كتمخروهم وقتو زتعنا قدوكم مبرخونا وقزعب كله كتقرا لاي بوي كله تقرا لاي ناي بلو زقال زي سمعتي افتاز حلفت فيديو وديهم سلازي تريو ايو 5 دقيقة 6 دقيقة تريو ما وديهم ما يتسمعوا نفط ما يتعرش بصح تقاملو سلازي وديهم سمعوا بزعمي بتاع تقامي زغنا اقداس زغنا حبريتات ايو تمالي اماني اللي سفر زاريو زلو برافو اينا نبل زي دقاقمنا اقايش عديمنا ززارونا الليو دفيت كبر اللو حدا نتوم خمتو اماني اتزولو نتوم عبر تقراي زنو مرحت تقراي ناي جزياو ممحداري ميخون ناي ودف ميخون ناي سراوي تقراي نمن قاح دفيت كبر اللو قال اي نجر كعمل بنت اللي هو تم مرحت تقراي توم نايس ازز سراوي تقراي مخنيات كغوري يخول يوم حزب روحت ان ايو خولي يخول يوم الناس تزارمنا ايو نسو غبريلو قال بقال تازبلنايا تزاري ولو اماني لسفا بتعمينا نمسجن ونت نمزرا እዚህ እናወርኩም ባርከስ ናፍቱ ናይ ባንዳታት ኮስዶኩም ሰማዕተይ ናፍቱ ናይ ዶብና ኤርትራ خن ከዲድና ናፍቱ ባንዳታት ትግራይ አበ ሂልተን ከዓመለሙን ተአኪቦም ነይሮም አኺባ በአኺባ ያም ዘኩቦም ዘሎ ኩልሻዕ ምክንያቱም ቁርስም ድራርም መሳሕም ንኩሎም እንቶም ትፈልጥዎም ኢኹም ስሞም ዘርዚርና ስለዚ ነገርናኩም ካብ ትግራይ ሃዲሞም ዝኸዱ ሽማግለታት ብምርኩስ ዝኸዱ ጀነራላት ኣብ አዲስ አበባ ዘለው ህዚ ኤርትራን ምውራር ለይትን ቀትርን አኺባታት እዮም ዝገብሩ ዘሎ إذا أخي بازين من تأيو إلناكم برهان وجلا هزت مال انتايلو أي حبا حرخن آتينا ما نمت أطوزب لنا يلن برهان وجلا بعلو نكوان كأي حبا حرخ بتصحي غرانا أبا دبر برهان وني بتصحن من حيزخ آتيزخ دل زلو ناي تقراي سراويت ناي تقراي حزبي بجنزب مليونات النوصو زقرمكم أبا معراب تقراي حزبي بتعبوز حتى قارو زتعطقوا له يلموهم صبو يتعطقوا تحارت سراويتهم انت خدنت له مسلم سراويتهم كم زق على قولو طرطر يبلنان جنك عبد احمد زموسلو زلو حزب تግራይ ኣብ ንሱ ንስኹን ክዋጋ ይሰርሕ ዘሎ ሓደ ግዜ ዓፋር የሰልጥኖም ሓደ ግዜ ምዕራብ ትግራይ የሰልጥኖም እዚ ኩለይ ባንዳታት ሰርሕዎ ዘለው እዩ ኣብ ውሽጢ ዘለው ዝነግሩና ዘለው ግን ኣየኹም ኩልና ሰው ዚደይነናን ትግዜ ተመሳሲልካ ተሓልፎ ትገብር أو وشتم كوين ناقن تايكم زحاسو زلو نريهم لنا ريحك صلاحي غريبك اي خا تفلطو مشترو زي اقل بقال زنغرني صلاحي نكافت فوتاوي خا زبلص اخ تقرب ولكا نمنتاي ندحر ريحك كمان تايكم زحاسو زلو يتفلطون او وشتم تلي خا جن ناتاي انت يلكوا جن كل مشترو يزاربكات مشترك خا عام تمشترو خا عام حزب خا تنغرو تطنققلو تمخارلو زينا نغبر زلنا يمزلنا زلو خو ندي خون نشعينا نريو زين نقولكم أفتو ناي دوب ناي إرتران ناي تقرأين كوستكم سمعتي بتحمل حقوسون نجارات نسمع لنا جن دقيمنا هزون أبي كم مخانو خنقرأكم دوباتي خفة الليلة مولو جن هزون دقيمنا نولو زين نتحوق بقولن ناخون كشلوخ نالكا نا حفركا زخون سي روحو أي خيدن ناني نبتزلنا نتقرأي تقمع نيرتراي تقمع وقم كل علي خيل اللي تقراي ورار منك مص يخل بدحر يرجس عنيا نخخون حزبنا بقلع وصيخم سلام فطرو إنا نبل بقلع وصيخم سلام فطرو سلام فطرنا إنا تقراي زنخ إرترا زنخ أيو إرترا زنخ تقراي زنخ أيو زبل زيغا خفطر اللو زيغا خم يهول شع ناي تقراي حزبن ناي إرتراهن حزبن تسأل أي فلتن تراقيبهم يا بحدا عللهم بحدا بليعهم قال ما استسأل أي فلت حزبي
ህዝቢ ኤርትራን ህዝቢ ትግራይን ተባይሱ ተጻልኡ ይፈልጥ እናነብዐ ናበኸየ እኮ እዩ ሰላም ዝበሃል ገርገር እናበለ እኮ እዩ ተመስገን ዕልል ዝብል መን እዩ ተጻልኡ ዝኒሆ ኣብ ላዕሊ ዝኒሆ ኤሊት ናይ ኤርትራን ኤሊት ናይ ትግራይን እዩ መራሕቲ ኤርትራን መራሕቲ ትግራይን እዩ ንስኻትኩም ግን ናይ ልብን ድሕር ተዓሪቕኩም ኮይንኩም ምንም ዝሕፍር ነገር ይብሉን ንምጽላእ ዘይሓፈርካ ሰላም ፈጢርና ኢና ንምባል ዝሕፍረሉ እንታይ እዩ ክግበር ይከኣል እዩ ምንም ነገር እንታይ ክግበር ዓብይ ኣሕመድ ህዚ ንስኻትኩም ወፂኹም ብሓደ ኢና በቃ ድሕሪ ህዚ ማንም ክነክአይ እንደልዮን ኤርትራ ማንም ክነክአይ እንደለን ንትግራይ መሬት ትግራይ ናይ ትግራይ እዩ መሬት ኤርትራ ባሕራም ይኹን ምንም አይኹን ደግሞ ናይ ኤርትራ እዩ ብትግራይ እንተነኣሰ ብትግራይ ጌርካ መፂኻ ንኤርትራ ኣይትወግእን ኢልካ ዓዊልካ ንኽዝረብ ብሓደ ኮይንኩም ጠጠው ኢልኩም ተዛረቡ ፕሬዚደንት ኢሳያስ እዚኣ ቅድሚያ ውሰዳ ከምታ ናይ ማኦ ከምታ ናይ ሪቻርድ ኒክሰን ናይ ኣሜሪካ ፕሬዚደንት ገይርዋ ዝበልና ኣብቲ ዝሓለፈ ቪድዮ ዝነገርናኩም ጀግና ኹን ታሪኽካ ንዘለኣለም እናተዘከረ ንኽነብር ሰላም ፈጢሩ ትግርኛ ተዛራቢ ህዝቢ ናይ ኤርትራ ህዝብን ናይ ትግራይ ህዝብን ሓደ ዓይነት ባህል ሓደ ዓይነት ቋንቋ ዘለዎ ሓደ ዓይነት ቋንቋ እንትልተለኹ ትግርኛ ጥራሕ ኣይኮነን ኣብ ትግራይ ዝዝረቡ ቋንቋታት ኣብ ኤርትራ እውን ይዝረቡ እዮም ኢለምዎም እየ ዝብል ዘለኹ ርግፀኛ ስለ ዘይኮንኩ ምናልባት ኣብ ኤርትራ ዘለዉ ብሄራት ክበዝሑ ይኽእሉ ግን እቶም ኣብ ትግራይ ዘለዉ ኩናማም ይኹን ኢሮብ ሰሆ ወይ ከዓ ኢሮብም ይኹን ኣብ ኤርትራ እውን ኣለዉ እዮም ስለ ዝተባሃሉ እዩ ኢሎምዎም ዝብል ዘለኹ ንምንታይ ተዚኣ ዝበልካ ከመይ ጌርካ ኢኻ ገለመለ ኸይትብሉ ኢለ እየ እና እዙይ ክግበር ኣለዎ ህዚ እምበር እቱ ኣብ ዛላምበሳ ዶብ ኤርትራን ደቡብ ትግራይን ተኸፊቱ ኣሎ ይበሃል ኣሎ ተኸፊቱ እንትበሃል እንተሎ እንታይ እዩ ተኸፊቱ እንድሕር ተባሂሉ መኻይን ክኸዳ ኣለዋ ብእግሪ ክመላለስ ኣለዎ ኣብ ዶብ ህዚ ኣብ ቀረባ እዋን ክዓመ ካብ ሎማዓንቲ ጀሚሩ እዩ እንዳውም እዮም ዝብልዎ ዘለው ብራማ ኣንፈት ተኸፊቱ ኣሎ ይብልዎ ኣለው ተኸፊቱ ኣሎ እንትበሃል እንተሎ ሰብ ይኣቱ ኣሎ ይወፅእ ኣሎ ማለት እኮ ኣይኮነን ሰብማ እንተኸፊትካሉ ምንም ይብለኩም ደ ኣለኹን ሰብኣይን ሰበይትን እኮ ወይቲ ሰብኣይ ካብ ኤርትራ ክኸውን ይኽእል እሞ ሰበይቲ ካብ ትግራይ ተወላዲት ኮይና ዘእተዋ ክኸሉ ይኽእል ወይ ከዓ ብተቃራኒኡ ክኸውን ይኽእል ምንም ዘፃልኦ ነገር የለን ኣብ ኩሉ እዩ ዝራኸብ ኣብ መርዓ ኣብ ክርስትና ሓዘን ኣብ ኩሉ ነገር እዩ ዝራኸብ ህዝቢ ተፃልአ ነገር የለን ኣይተወፅእን ኣይተኣቱን ስለ ዝተባሃለ እዩ እምበር እንድሕር ክኽፈት ኮይኑ ዓዊልካ ይዘረብ እየ ዝብል ዘለኹ ዓዊልካ ይዘረብ ጩልካ ብኣክቲቪስት እየ ብሚድያ እየ ብዩቱብ እየ ብገለመለ ዝበሃል ነገር ክቐር ኣለዎ መራሕቲ ትግራይ እንተስ ደፊርኩም ናብ ኤርትራ ከተኻይድኩም ወይ መራሕቲ ኤርትራ ደፊሮም ናብ ትግራይ መፅዮም ወይ ከዓ ናይ ጋራ ዝኾነ ዋላ ከምቱ ኣክቲቪስት ዝገበርዎ ኣብ ናይ ተከዘ ድልድል ከይድኩም እውን ክትዛተዩ ትኽእሉ ኢኹም ገለ መዓልቲ ከምዚ ኢልና ክንዛተአና ገለ መዓልቲ ክበሃል የብሉን ብምሽጥር ትገብርዎ ካብኡ ድሓረ ብሚድያ ይተሓላለፍ እዚኡ ይኸውን ዘለዎ ኢና ንብል እምበር ብኩሉ ኣንፈት ካብ ጫፍ ናብ ጫፍ ነገርና ካብ ዛላምበሳ ክሻዕ ኦሞ ሓጀር ዘሎ ህዝቢ ከም ልቡ ይወፅእ እያቱ ዘሎ ስለዚ ከም ብሓድሽ ዓብይ ዜና ጌርናሲ ወላ ተኸፊቱ እዩ እንተተባሃለ እውን ምንም መኻይናት ገለመለታት ክወፅእ ክኣቱ ስለ ዘይኽእለሉ ብዙሕ ዕልል ዘብል ነገር ኣይኮነን ኦልሬዲ ከምዚ ካብ ዝኸውን ፀኒሑ እዩ ቀኒዩ እዩ ስለዚ ሓድሽ ንክኸውን ግን ህዝብና የምስራች ንኽንብሎ ግን ዕልል ክነብሎ ነቲ ህዝብና ግን እንታይ ኢና እንደሊ መራሕቲ ንመራሕቲ ተራኺብኩም ብሓደ ፎቶግራፍ ተስኢልኩም ብቪድዮ ተቐሪፅኩም ድሕሪ ህዝቢ በቃ ሰላም ፈጢርና ኢና ዕም ዝበለ ይተሓጎም ሕርር በሎ ጸላእቲ ሰላም ሕርር ድብን በሉ ኢልካ ክዝረብ ክከኣል ኣለዎ እዙይ እናበልኩም ባርኪ ሰማዕተይ ንህዝቡ ዝያኽለኒ ክሻዕ ዝቕፅል ግዜ ሰላም ደሓን ዋዕሉ ደሓን ደሩ ቻው